السلام عليكم، toujours محل اكرام ليكس. Bon، جبنا لكم هذا ال pack فيه caftan تاع جوهره معمر بالتنبات، مخدوم باليد. كاين هذا spécialement العرايس، كاين هكا في المصوريه، وتختاري بدعية من هادو ب 5 مليون. هادو pack spécialement العرايس. صافي، عندك بدعية القفطان هذاك فيه les motifs يتبدلو، فيه ال motif يتبدل. هذا هاكا، هذا فيه les couleurs، باقي فيه واحد cinq couleurs، فيه ال noir وفيه ال rose تاعه وكاع فيه ال bleu. صافي، عندك قفطان تاع جوهرة وهذا بغوكار وبداية اللي قلت لكم عليهم كيما هادو ب 5 مليون. مرحبا بكم، المحل جاي في رزيو، ال numéro 07 61 67 11 43. Même تنجم تعربن، عندك un mois تنجمي تعربنيهم، ومن على un mois تخرجيهم. مرحبا بكم.